ازيكم يا حبايب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي اسعد حال. الاول كده، اول الفيديو زي ما احنا متعودين نصلي على حبيبنا وشفيعنا يوم القيامه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هتعملي ايه النهارده يا ام غنى؟ طبعا هنفرش الشقه بقى عشان خلاص يعني اخر حاجه بقى. يعني ايه، انا كنت بفرش معاكم الشقه دي قبل العيد بيوم، اللي هو ايه، كان كان يوم الاثنين. تمام، كان يوم الاثنين كنت بفرشها معاكم. فانا فرشتها يعني ايه بالليل كده، يعني اخر النهار. تمام، فهنفرش معاكم بقى ايه الشقه. هفرش معاكم الشقه. طبعا انا منضفه الشقه ومخليها زي الفل. الاول حط لي لايك، حط لي لايك حلو منك كده، شجعيني بلايك. و... ولو اول مره تشوفيني او اول مره تشوف الفيديو، فضلا وليس امرا تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو يوصلك اشعار بيه وتشوفيه. يلا بينا. في ناس بتقول لي يعني ايه تفعيل الجرس؟ بصوا يا جماعه، في بعد ما انت تدوسي اشتراك، كلمه اشتراك بعد ما انت تدوسي عليها هي باللون الاحمر، بعد ما انت تدوسي عليها بت ايه بت بيبقى في فوق في كده علامه الجرس، بتدوسي عليه وتفعلي الكل، تفعلي كلمه الكل، تدوسي على كلمه الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلك ايه اشعار بيه. تمام، يلا بينا، يلا بينا على المعركه. هي مش معركه عامه الفيديو ده، انا بحب الفرش. يعني انا بحب ان انا افرش اكتر من ان انا انظف. ازاي بقى؟ يعني بالنسبه لي سهل، يعني الفرش ده اسهل من ان الواحده تنظف يعني الشقه. فانا كنت خلصت الشقه وخلصت في الوقت ده يا جماعه. كنت عملت المطبخ وعملت الحمام وعملت، طبعا انا عملت معاكم الاوض بتاعت لا بتاعت البنات انا ما عملتهاش معاكم، بس وريتها لكم بعد ما انا عملتها. كنت عاملاها مع اوضه عمر. تمام، كنت منظفاها مع اوضه عمر اللي هي تنظيفه العيد وايه وطبعا الريسبشن انا شفتوه معايا كتير وانا بنضفه، بس قلت بقى ايه، هوريكم اللحظات الاخيره فيه اللي هي ايه الفرش، ان انا افرش يعني. فالستاره اللي انا الستاره اللي انا ركبتها دي غير اللي انا كنت حطاها. يعني اللي معايا هيعرف ان دي غير اللي انا كنت حطاها خالص. اللي انا كنت حطاها، انا سبت الستاره اللي هي ورا دي بتبقى نظيفه عامه وغامقه، وسبتها لغرض ان هي غامقه. ليه؟ عشان بالليل الشباك بيبقى عاكس. يعني انا لو حد مثلا في الشباك اللي قصادنا بالليل كده يشوفنا واحنا جوه، يشوف كل حاجه واحنا يعني يشوفنا واحنا في الشقه. تمام، واحنا رايحين جايين في الشقه. لكن بالنهار احنا اللي نشوف اللي بره، لكن اللي بره ما يشوفناش، عاكس يعني. فعشان كده حطيت يعني عشان كده سبت الستاره اللي هي البني اللي ورا دي، اللي ورا البيضه دي، سبتها زي ما هي اصلا نظيفه. وكان محطوط قدامها اللي هي التانية اللي انا شلتها، اللي هي ابيض في نبيتي. فعندي ستاير تانية هي لونها ابيض، كانت عايزه الستاير اللي هي الستاير البيضه دي اللي انا حطيتها، اللي انا ركبتها دلوقتي دي غير اللي انا كنت حطاها. تمام، اللي انا كنت حطاها دي غسلتها وطبقتها وعنتها. والستاير ده عندي تمام، اللي هي البيضة دي كانت مغسولة ومتطبقة. بس بصوا يا جماعة، هي كانت عايزة ان هي تتكوي، بس انا بقى ما لاحظتش الموضوع ده الا بعد ما انا فرشتها. كانت عايزة تتكوي الستاير البيضة دي عامة. وكنت شايلة اللي هي الكفر بتاع الركنة، مش الكفر، اللي هو الاكياس بتاعت الركنة، بتاعت الشلت. كنت شايله الاكياس بتاعت الشلت كلها عشان تتغسل. وعايزه اقول لكم ان الركنه من ناحيه دي ومن ناحيه دي مسكتها، اللي هي الحرف من ناحيه دي والحرف من ناحيه دي، اللي بقعد كده بحط ايده عليها دي، مسكتها بقى غسلتها بميه باريال، بايه، بفرشه كده، فرشه بلاطه عندك او فرشه يعني، وتدعكي كده جامد فهيطلع معاكي اي حاجه. عامه هي كانت ايه، ما كانتش متوسخه قوي عشان كان ايدي فيها يعني. فكنت دعكتها كويس كده وايه، وقلت بقى افرش معاكم بقى الايه. كان اتغسلوا. انا اول حاجه انا كنت بغسل اصلا في اليوم ده عايزه اقول لكم يا جماعه، هلكت. كنت عامله الاوض في يوم، والريسبشن والحمام والمطبخ كان في يوم. فانا بصوا جبت اخري عامه. فشجعيني بقى، انا بتعب في الفيديوهات دي والتصوير، غير ان انا مش بصور. تمام، يعني انا لو بنظف من غير ما اصور ما ببقاش في تعب زي ما انا بصور، واخدين بالكم؟ فانا ببقى براحتي يعني. لكن التصوير ببقى
يعني ببقى كاتمه على نفسي شويه. فبالله عليكم ادعميني بلايك، ادعميني بلايك، واللي يكبر بخاطر حد ربنا يكبر بخاطره. فحطي لي لايك، انا مش عايزه منك غير لايك. تمام. ف ولو انت لو عجبك الفيديو حطي لي كلمه حلوه، اكتبي لي كلمه حلوه في التعليقات ان انت عجبك الفيديو ولا لا، ايه اللي مش يعني ايه اللي مش عاجبك في الفيديو، إيه اللي عجبك كده. تمام. فيلا بقى نشوف. بصوا انا قلت بقى مفرش، اعوذ بالله من كلمه، انا قلت مفرش بقى الايه الشيلات. فرشتها كده. اول حاجه طبعا انا كنت بغسل اليوم ده، كنت بغسل وبنضف في نفس الوقت، مشغله الغساله وايه وبنضف. فقلت غسلتهم الاول ونشرتهم على اساس ان ايه يا دوبك ينشفوا، اقوم فرشيهم عقبال ما انا اخلص يكون نشفوا، يعني عقبال ما انا اخلص الريسبشن يكون نشفوا. بصوا بقى هما بسوسته كده يا جماعه، وانا شلتهم وغسلتهم وحطيتهم تاني كده. ومين اللي مساعد معايا؟ غنى. شفتوا غنى بقى بتساعدني ازاي؟ البتاعه دي كانت حاساها مش كانت داخله في الشلته. شيلوا الميتين من هنا. المهم، وغنى بقى ايه، غنى بقى قالت يا اما انا عايزه اعمل معاكي. قلت لها خلاص امسكي الخداديات كلها وافرشيهم. كل سنه وانتم طيبين وبخير. نسيت اقول لكم كل سنه وانتم طيبين وبخير. و... ويا رب يجعله عيد سعيد علينا، يا رب كده يجعله عيد سعيد علينا وعلى الامه الاسلاميه جميعا. غنى بقى ايه اللي عايزه تعمل معايا الطويله دي اللي هي الشلته دي؟ يا غنى سيبيها انا هعملها. يا غنى انت بتلخبطيني وانا عايزه اخلص. بتلخبطني يا جماعه وانا عايزه اخلص. المهم ان هي ايه، قلت لها خلاص اقفلي السوست. بصوا يا بنات يا بنات يا بنات، اللي ما خلفش بنات. عايزه اقول لكم غنى ما شاء الله عليها، ربنا يحفظها يا رب. بصوا بتحطي ده في اي حاجه. لو انا بطبخ تيجي تقول لي انت بتعملي ايه يا ماما، بتعملي ازاي يا ماما وكده. يعني مدخل بس يا رب بس تكبر، تكبر بس وايه ومش وتفضل على كده، يعني تفضل على كده، مش تبعد بقى عن المطبخ وتقول لا انا ماليش في المطبخ، ولا ترضى تدخل على حاجه. يا بنتي روح اغسلي الطبق ما ترضاش، يا بنتي روح اعملي الحاجه ما ترضاش. فايه او يعني احسن حاجه ان انت تعودي اولادك ان هم يخشوا المطبخ. احسن حاجه ان انت تعودي اولادك ان هم يخشوا المطبخ من صغرهم. ازاي؟ مش يعني مش هتطبخ يعني، اللي في سن غنى يعني مش هيطبخ. يعني ايه؟ مثلا ناولين الطبق ده، خدي مثلا يعني تعمل معاك اي حاجه في المطبخ، هاتيلي الطماطم هاتيلي الفلفل من التلاجة كده، يعني مساعده بسيطه كده عشان تبقى شاطره وتعرف انت بتعملي ايه. عامه غنى وعبير عبير برضو بس غنى هي يعني غنى هي اللي بتحشر نفسها في كل حاجه، غير عبير خالص. عبير من النوع اللي ما بحبش يعني ايه، حاساها كيوت كده شويه كيوت، يعني ملهاش في المطبخ ملهاش في اي حاجه. بس ساعات بتيجي تقف، يعني لو في حاجه يعني حباها تيجي تقف تتفرج عليها. يعني مثلا بعمل كنتاكي تيجي تتفرج وانا بعمل الكنتاكي، تشوفني بعمله ازاي. بعمل تورته تيجي تشوفني بعملها ازاي. وعلى فكره هي شاطره في الحلويات، بتعمل حاجات غريبه كده، بس حاجات غريبه حلوه، مش حاجات غريبه يعني ان هي ما تتاكلش. لا عبير شاطره في الحلويات. في مره عملت لنا اختراع كده، عملت اختراع بس كانت يعني ما اكذبش عليكم، يعني كانت جايباه من على النت، كانت جايباه من على النت واخترعت لنا حاجه كده، بس كان طعمها تحفه تحفه. مش عارفه انا صورتها معاكم ولا لا، بتهيألي صورتها معاكم. بصوا بقى بعد ما انا حطيت الشيلات كلها، عايزه اقول لكم الشيلات نورت. تنظيفة العيد دي بتبقى لها طعم تاني، طعم ايه احنا هناكلها، قصدي بيبقى لها شكل تاني خالص. بصوا بقى الحافظات بعد ما اتغسلت يا جماعه بتنور كده، ما شاء الله ما شاء الله. غنى بقى انا قافله، بصوا لو خدت بالكم انا قافله الستاير عشان لسه الستاره البيضه اللي الناحيه دي لسه ما حطيتهاش. اخر حاجه هحطها يعني الستاره البيضه اللي هي على الشباك الكبير، في ستارتين لسه مش حطيتهم. هم 4، بحط 2 الناحيه دي و2 الناحيه دي على الشباك. وانا فرشت كده اعوذ بالله من الكلمه ده، فرشت الحافظات كده، فرشت الحافظات. عايزه اقول لكم بصوا بتنضف من اقل حاجه زي ما انتوا شفتوا معايا في الفيديو اللي فات. مش الفيديو اللي فات، لا اللي قبليه، كنت غاسله بقى الحافظات معاكم. عايزه اقول لكم بالمقشه اللي هي بالمقشه. اللي ما شافش الفيديو يا جماعه يروح يشوفه بالمقشه العاديه خالص.
والمفرش هو اللي هو الابيض ده اللي انا حاطاه في اوضه عمر. المفرش الابيض ده اتغسل برضو، غسلته وفرشته، اللي هو على على الترابيزه الصغيره. تمام. هنا بقى دي ايه اخر اللمسات، اخر يعني بفرش كده. انا ما كنتش عايزه افرش الا يوم الوقفه اللي هو النهارده، انا بمنتج لكم الفيديو وهينزل لكم النهارده. تمام. ما كنتش عايزه منتج الفيديو الا ايه الا يوم قصدي ما كنتش عايزه افرش الا يوم الوقفه، بس قلت همنتجه امتى وهنزله امتى، فايه عايزه ايه اول باول كده عشان تشجعوا معايا، تشجعوا اللي لسه ما فرشتش، يا دوبك تفرشي، يا دوبك تفرشي كده. وايه طبعا كله اكيد في اللي فرش وفي اللي ما فرشش لسه الشقه. طبعا دول كنت غسلاهم وكنت عيناهم، اللي هم اللي هي الحافظات، اللي هي المفارش يا جماعه، اللي هي البياضات دي، البياضات بتاعه الركن. بصوا انا بحب الحاجات البيضه، البيضه السودة، يعني مش عارفه، لا انا من النوع اللي بحب الابيض في اسود. يعني اللونين، لون ما بحبش الالوان الكتير، الالوان الكتير ما بحبهاش في الشقه، يعني الوان موحده. هتقول لي طب ما الركنه لونها فوشيا، هقول لكم اللون الفوشيا بيمشي مع الاسود وبيمشي مع الابيض، فبيمشي مع الابيض يعني اللون الفوشيا ده بيمشي مع الابيض ومع الاسود. تمام. لو خدت بالكم انا حاطه الستاره بيضه، والمفارش اللي هي البياضات دي ابيض وكده، يعني مش عايزه الوان كتيره يعني في الشقه عشان يبقى الدنيا هاديه. عايزه اقول لكم يا جماعه انا اصلا الشبابيك دي كنت عملتها مع الشبابيك مع شبابيك الاوض. تمام. كنت عملتها مع شبابيك الاوض، وتاني يوم على طول مسكت بقى الشقه كلها والحيط كله، حتى يعني مسكت الحيط من فوق لتحت واللي هي الجبسن بورد اللي هو المكتبه، مسكتها بقى نضفتها كويس قوي. وبصوا فرشت بقى الايه الطرقه، كنت مسحت الطرقه بقى وفرشتها. لازم بقى ايه ندلع نفسينا على العيد. تمام. ندلع نفسينا، فجبت حبه حاجات كده قلت اوريها لكم، عشان ايه اللي حابب يجيب زيها يعني. يلا نشوف جبنا ايه للعيد عشان نعتني بنا. بصوا بقى جبت ايه ده. طبعا يا جماعه احنا لازم بقى نعتني بصوا ده حنه سودا اللي على ايدي ده، عشان لو حد سالني دي حنه سودا على ايدي. اللي عايز يعرف انا بعملها ازاي يقول لي في التعليقات، وانا ايه وانا هقول له بعملها ازاي. بس هي بقى يعني عقبال ما اغسل وانا بعمل حاجات في البيت بقى هتنظبط عن كده. ودي حنه، دي حنه كنت انا ايه كنت جايبه حنه للعيال وبحن شعرهم. تمام. بالذات غنى عشان شعرها خفيف، والحنه حلوه، يعني الرسول عليه افضل الصلاه والسلام كان بيتحنى يا جماعه. فالحنه جميله قوي للشعر، الشعر الخفيف، فكنت جايباها الغنى. بصوا بقى ده مزيل عرق سبراي كده، جميل جدا، ريحته تحفه، ريحته بالورد البلدي، ريحته هاديه. سبراي كده انا اول مره اجيب النوع ده، انا ببقى بجيب نيفا. نيفا ده يعني من انظف الانواع بصراحه. بس الست اللي هناك قالت لي، او البنت قالت لي ان النوع ده جميل جدا، النوع ده جميل، بتقول لي جربيه وانت مش هتبطلي تستخدميه. ده جميل جدا، اللي هو مش عارفه والله اسمه ايه. الاسم اهو يا جماعه، اللي عايز ياخدها سكرين ويجيب زيها سبراي. تمام. جميله جدا، بتخلي ريحتك تحفه. تمام. فلازم احنا نعتني بنفسنا طبعا. تعالوا بقى الحاجات اللي انا هوريها لكم دي، يعني انا مش بستعملها كتير، بستعملها في مناسبة، خارجة مع جوزي كده، خارجة مثلا مشوار يعني مهم، يعني خارجة مع جوزي يا جماعة. لما تكون الغزالة رايقة وعايزة ادلع نفسي في البيت كده واروق على نفسي بستخدمهم، لكن مش كل الاوقات، عشان ما بحب يعني ما بحبش المكياج، يعني ما بحبش ان انا احط على وشي مكياج كتير. هو بس الكريم اللي هو التفتيح بس اللي انا بحطه، وان كان الكحل ولا حاجه. غير كده ما احبش احط الحاجه على وشي الا اذا كنت خارجه يعني مع جوزي في مناسبه، مش على طول يعني الحاجات دي بحطها. بصوا البتاع ده عجبتنا قوي، اللي هو اي شادو. اي شادو يا جماعه، بصوا الالوان تحفه اهو، بصوا الجمال.
الالوان تحفه. بصوا الوانها جميله. دي فرشه للغامق وفرشه للفاتح ده. بصوا اهي، ده نوعها. دي كانت ب60 جنيه، دي ب60 جنيه، ودي ب70. دي ب70 تمام. دي ب70 ودي ب60. وده كان ده الروج ده. الروج ده لونه بامبا. ما عنديش اللون ده. بصوا غنى، بصوا غنى لسه ما فرحتش بيه. بصوا غنى عملت فيه ايه. ماشي يا غنى. ده كان ب25. تمام. ده ب25. ده ب25. لف لونه بامبا كده. ما عنديش اللون ده. انا عندي غوامق كتير بس ما عنديش اللون ده. وده بقى الايه اللي ايه بيديكي اضاءه كده. بيديكي اضاءه كده لما تكوني حاطه مثلا ميك اب ولا حاجه. بيديكي اضاءه كده على وشك يعني. بصوا بقى. ودي مسكرة كده، مسكرة بتطول الرموش. حلوة قوي. دي برضو مش بستخدمها الا اذا في مناسبة. غير كده ما بستخدمهاش. بتطول الرموش بتطول الرموش يا جماعة. جميلة جدا دي. بصوا دي كان اسمها، لا استنى معدلها. دي اسمها كده. اللي عايز ياخد سكرين يجيب اي حاجة من دي. بص. وده يا جماعة اللي هو اللاينر. تمام. ده اللاينر كده اللي بتحط فوق الرموش. ده قلم كحل. والله بصوا، انا كنت جايبه واحد العيد اللي فات الصغير. يعني انا بجيب قلم الكحل اصلا يعني بقعد عندي بال5 شهور اكتر من السنه. عشان بقول لكم ان انا ما بحطش الحاجات دي كتير يعني. غنى هانم مسكت قطمت الايه الكحل. بصوا نوع اتشين برو. جميل جدا اهو. على فكرة الكحل ده حلو قوي. مش بيسيل كده على عينك يعني. ما بيسيلش. بيفضل ثابت يعني. بس دي حبة الحاجات اللي انا جبتها. ولسه هروح اجيب كريم تفتيح. تمام. كريم تفتيح بستعمله على طول. اللي هو كريم عادي يعني اللي احنا بنستخدمه. عامة يا جماعة الكريم التفتيح ده انا بستخدمه على طول يعني ما بستغناش عنه. اي مش لو نازله اجيب خضر حتى بحطه. تمام. فلازم نعتني ببشرتنا طبعا. ونحافظ على يعني زي ما احنا بنعتني ببيتنا لازم نعتني ببشرتنا. نعتني بنفسينا يعني. فده كان الحاجات اللي انا جبتها. الحاجات البسيطه دي عشان اعرفكم ان انا ما بحبش الميك اب. عشان كده ما بحبش يعني ايه علبة الميك اب والحاجات دي. لا والله العظيم هي الحاجات دي اللي انا بستخدمها. ويعني وانا خارجة يعني ايه المشوار اللي ايه يعني خارجه مع جوزي في مناسبه بس كده. دي بستخدمه. غير كده لا. تمام. وبستخدم كريم فريند لافلي. عارفين كريم فريند لافلي يا جماعه؟ اللي هو التفتيح ده. هو ده اللي انا بستخدمه وانا خارجه. تمام. ويلا بقى يا حبايبي. ده كان فيديو النهارده. وده كان ده كان فيديو النهارده. ومش تنسوني بلايك حلو منكم. وكل سنه وانتم طيبين وبخير يا رب. ويلا يا حبايبي مع السلامه. مش تنسوني بلايك حلو منك. يلا باي.